مشاهدينا مرحبا بكم إلى جولة جديدة في الصحف. موجة الحر التي تجتاح غرب وجنوب أوروبا والحرائق التي ترافقها خبر كان على واجهة الصحف اليوم. لنبدأ بصحيفة Le Parisien aujourd'hui en France التي كتبت إن درجة الحرارة اليوم ستصل مستويات قياسية في فرنسا، وسيكون اليوم الأشد حرارة في تاريخ البلاد. السلطات صنفت 15 منطقة واقعة في لابغوتان ونورموندي والجنوب الغربي تحت الإنذار أو ضمن الإنذار الأحمر، و51 منطقة ضمن الإنذار البرتقالي. قالت الصحيفة في الافتتاحية إن الغابات تعاني، في إشارة إلى الحرائق المدمرة التي تضرب غابات منطقة لاجيروند، وترجع الصحيفة أسباب هذه الظواهر للتغيرات وللاضطرابات المناخية. موضوع المناخ كان أيضا على غلاف صحيفة لومانيتي الفرنسية التي عنونت بعبارة الإنذار الأحمر. ورأت الصحيفة أن الجفاف والحرائق يشكلان تحديا كبيرا لعدد من القطاعات الحيوية كالزراعة والسياحة والطاقة. وانتقدت الصحيفة ما سمته تقاعس السلطات عن اتخاذ التدابير الناجعة للحد من تداعيات الظواهر المناخية، وقالت إن عدم تحرك الحكومة ستكون له نتائج سلبية على كل المجتمع. والصحف البريطانية بدورها تعنون على درجات الحرارة غير المسبوقة في المملكة المتحدة. هذه صحيفة The Sun التي كتبت إن الطقس الحار الذي يضرب البلاد بات أشد من قيض الصحراء، بل أشد من الحر المسجل في كل من الهند وباكستان وفي الجزائر وإثيوبيا. قالت الصحيفة إنه من المرتقب أن يمكث ملايين العمال في بيوتهم خلال اليومين المقبلين بسبب درجة الحرارة التي تخنق البلاد وتتجاوز 40 درجة. في هذه الأثناء تشهد بريطانيا نقاشا ساخنا لأجل اختيار رئيس جديد لحزب المحافظين. صحيفة The Guardian قالت إن مناظرة البارحة التي جمعت 5 مرشحين لخلافة بوريس جونسون كشفت حجم الانقسامات داخل الحزب. وزيرة الخارجية ليز تراس اتهمت وزير المالية السابق ريشي سناك بالسعي إلى خنق الاقتصاد برفع الضرائب، هذا فيما وصف وزير المالية السابق وزيرة الخارجية بأنها ليست من المحافظين. قالت الصحيفة في الافتتاحية إن رئيس الوزراء المقبل ومهما يكن من بين المرشحين سيعيد إحياء شكل من أشكال الرأسمالية التي حطمت اقتصاد بريطانيا في العام 2008. وتهتم الصحف كذلك بحصاد زيارة جو بايدن في الشرق الأوسط. صحيفة لوفيغارو الفرنسية قالت إنه لم يحصل على شيء لا في الطاقة ولا في موضوع التقارب السعودي الإسرائيلي ولا في تشكيل هندسة أمنية جديدة في الشرق الأوسط ضد إيران. نتائج جولة جو بايدن في الشرق الأوسط بدت هزيلة وقد عاد بأياد فارغة ولم يحصل على أي شيء خلال القمة التي جمعته بولي العهد السعودي محمد بن سلمان. تقول إذن صحيفة لوفيغارو. وصحيفة The Washington Post قالت إن الزيارة تدخل ضمن جهود الإدارة الأمريكية الحالية لتقوية علاقاتها مع حلفائها التقليديين في الشرق الأوسط لأجل صد التأثير الصيني والروسي المتزايد في المنطقة. لكن هذه الزيارة بحسب الصحيفة تصطدم بوعود بايدن السابقة التي تعهد فيها بالابتعاد عن النظام السعودي بسبب الحرب التي قادها في اليمن وبسبب سجله السيء في مجال حقوق الإنسان. وترى الصحيفة أن بايدن أعطى أكثر مما أخذ خلال هذه الزيارة، وأنه ورغم الخطابات الطموحة التي قدمها في بداية فترته الرئاسية إلا أنه عاد إلى سياسة متساهلة في التعاطي مع قضايا حقوق الإنسان في بلدان الشرق الأوسط. الرسام لوئيك
يعكس عودة جو بايدن من الشرق الأوسط بهذا الرسم يلمح فيه إلى تورط محمد بن سلمان في مقتل الصحفي جمال خاشقجي. جو بايدن يعود صفر اليدين من السعودية، لكنه ولحسن الحظ سليم ومعافى بحسب الرسام الجزائري لويك. وننهي هذه الجولة في الصحف بحملة أطلقها رواد التواصل الاجتماعي في المغرب تطالب رئيس الحكومة عزيز أخنوش بالرحيل. موقع رأي اليوم كتب أن وسم أخنوش ارحل هو اليوم الأكثر شعبية على مواقع التواصل الاجتماعي بالمغرب. أطلقه مواطنون مطالبين برحيل رئيس الحكومة الملياردير عزيز أخنوش احتجاجا على غلاء أسعار المحروقات في البلاد رغم انخفاض السعر دوليا. وبالتوازي مع مطلب رحيل رئيس الحكومة يطالب المواطنون في هذه الحملة الافتراضية بتخفيض ثمن الغزوال إلى 7 دراهم والبنزين إلى 8، وهي الأثمنة التي كانت قبل وصول أخنوش لرئاسة الحكومة. هكذا نصل مشاهدينا إلى نهاية جولتنا في الصحف لهذا اليوم. دمتم بخير وإلى اللقاء.